اودي الله يهديكم الدراري، هادشي راه ماشي خدمة، راه ما فينا عاوتاني اللي يسمع شي هضره من عند السي موسى. الله يهديكم. راه السي حسين دايرين اكثر من جدنا، راه كتشوف كلشي بعينيك. وين هادشي راه خدا اكثر من وقته. ديما تنقول لموسى ما تجيبش لي الدراري الصغار. سير سير ولدي، سير خدم، سير خدم السي، جمع داكشي دغيا. الخدمة ديال ساعة دايرينها في 3 سنين، انت مالك اصاحبي؟ امي اشنو با في ال clinique؟ اش وقع ليه؟ ما عرفتش، يلاه دوا معايا مصطفى قال لي ضرباتو الطوموبيل وداوه لل clinique. يلاه بنتي يلاه نمشيو عنده. سيري. امتى هادشي؟ غير اليوم. ياك ما كلا شي ضربه خايبة؟ وشكون عرف؟ المهم راهم مشاو في ال clinique وصافي. مسكين. المهم شنو دابا؟ واش تجي نمشيو نشوفوه ولا تمشي غير انت بوحدك؟ لا غنمشي غير بوحدي رقيه، دابا ما كايناش نمشيو بجوج، من بعد. صافي واخا، انا من بعد نمشي نشوف مرتو عيشه. يلا بسلامه بسلامه. يلا بسلامه. لا حول ولا قوة الا بالله. من درا دكتور؟ ما تخلعوش، غيولي لاباس ان شاء الله، ولكن راه ضاع منه الدم شوية، خصنا نعوضوه ليه. شكرا دكتور. ولكن المشكل اللي كاين ان الفصيله ديال الدم اللي عنده راه قليله بزاف، حد الساعة ما لقيناهاش. واش من فصيلة عنده دكتور؟ عنده فصيلة O. نفس الفصيله اللي عندي يا دكتور. صافي مزيان، يلا تبعني. شكارتي، عطيوني شكارتي، داري براقي، داري لعبت بيك الوقت موسى، عطيوني شكارتي. با با شكارتك ها هي عندي، حتى حاجة ما مشات منها، ارتاح. جيب لي شكارتي يا مسخوط، اش قربك ليها؟ ياك ما هزيتي منها شي حاجة؟ كون هاني يا سي موسى، راه جاب الله جينا حنا الاولين قبل لا يجي شي واحد. جيب لي شكارتي يا مسخوط، اش قربك ليها؟ بالله يهديك هذا الراجل، كل ما هزاش هو غيجي شي واحد اخر ويديها. جيب لي شكارتي يا مسخوط، اش قربك ليها؟ جيبوا لي شكارتي. هابا ديها في صحتك، الله يهديك راك مريض. يحلها اش كاع غير لقى فيها كنز سيدنا سليمان. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. على سلامتك السي موسى، الحمد لله راه صحتك غادية وكتحسن ان شاء الله، وبفضل الله وولدك اللي عتقك بدمه. اش من ولدي يا دكتور؟ راه رزقي هذاك، كنقصر عليه رزقي، كنوكلو كنشربو، كون كنوكلو كنشربو، مي غيجي الدم خرجوا عليا كلاو ليا رزقي. قول لي يا دكتور الله يخليك، امتى غيخرج؟ ان شاء الله غيخرج غدا ان شاء الله بحول الله، ولكن شكون اللي غيتكلف بالمصاريف ديال الاستشفاء؟ اش من خلاص؟ ها فين جبتوني انا بعدا؟ فين كاين انا؟ شكون اللي قال لكم تجيبوني هنا؟ علاش ما ديتونيش للسبيطار ديال المخزن؟ ولا تخليوني غير في الدار؟ هاش بغيتو تخرجوا عليا؟ تعديتوا عليا، انا ما نخلص والو. كون هاني يا دكتور، انا غادي نتكلف بالمصاريف. سمحي لي اختي عيشه ما جيتش عندك ال clinique، خفت غير لا يبقى فيك الحال. هاني اختي رقيه، اللي حسن العوان وزيدون الحسين في الكفاية، جا عنده البارح 2 مرات. با كان غيمشي فيها هاد المرة، غير ربي اللي جا من جهته. المشكلة حتى حاجة ما تبدلات فيه، غير ما زايد في التقرزيز. محالش واش كاينه شي حاجة في هاد الدنيا اللي غادي تخلي خالي موسى يتبدل؟ يا بنتي اللي تخلط ليه التقرزيز مع دمو محال يتبدل، من غير الا وقعت شي معجزه. وييه غير ردو معاه البال لا يدير داكشي اللي قلت لك داك النهار. ربي كبير اختي رقيه، وكيخلص كل واحد على قد نيتو. بسم الله ابا زيد، شوية عليك. دينا ولدي مصطفى نشوف بيكالا ديالي فين كاينه. الله يهديك السي موسى، اش بغيتي شي بيكالا؟ انت راه خصك تمشي لدارك ترتاح، اش بغيتي هاد الشيء؟ با البيكالا ديالك مشتة ما بقى فيها ما يتلبق. انت ولدي كريم اللي ما فيك ما يتلبق، بيكالا ديالي صحيحه ما يوقع لي والو، ديني نشوفها فين كاينه. واسي موسى انا غادي نشري لك بيكالا جديدة، واش بغيتي مازال؟ الله يهديك السي مصطفى، راه با عنده باش يشريو زين ديال البيكالات. تابع الله يجعل سامة، كنقول انا منين جاي نتقى كتسناني غير نموت. شوف والله ما غتصوم مني تنقي سنانك، نقولها لك انا. يلا غاسي تزيد السي موسى. الزواج غير ما كاتبه لا رقيه، حتى نورا ان شاء الله غادي يجيها رزقها ان شاء الله. فين هو اختي؟ فين غادي تلقاي الراجل في هاد الوقيته اللي باغي ياخذ المسؤولية ديال الزواج؟ هادي هي الهضرة اللي ديما كنقول لامي. سمعتي البنت شنو قالت؟ اييه بنتي، ولكن انا غير داك الفرق اللي بيناتكم في العمر هو اللي ما عجبنيش. الفرق في العمر ما عمره كان مشكل اختي عيشه، اللهم تاخذ السيد بعقله ولا تدي شي برهوش اللي غياخذها لحم ويرميها لك عظم. وزيدون قلتي السيد وقف معاه وقفه الرجال، هو اللي خلص ال clinique على باها وديما راد ليه البال، فين غتلقى احسن منه؟ بصح اختي وقف معاه وقفه الرجال، ما غنكروش هذا الشيء. هما دو جابو خالي موسى. ناري يا ميمتي رزقي مشى عاوتاني دري هنا الموسم، ما كتعمري في البراد. غدا جي عندي يقول لي تقاضى السكر تقاضى اتاي. عباد الله اللي عنده شي دار يمشي ليها. واش عباد الله ما كتعرفوش اللي مريض؟ ناري عباد الله، ناري غتخرجوا عليا ناري. الموت كدي غير الناس المزيانين، اش غدير بواحد بحال موسى؟ هادي فلت منها، مازال الخير لقدام، غير الا بغى يدير عقلو. تبارك الله تبارك الله، واش نتوما جايين تخدموا ولا جايين تجمعوا؟ اوا حديدو مغسله السي حسين، حنا راه بينا نرتاحوا شوية. اودي الله يهديكم. انا بان لي هاد موسى ما يخلفو غير السي حسين. راه ما كتبوش لي قالوا من عاشر قوما 40 يوما صار منهم. اش بغيتو عنده؟ السي الحسين 10 سنين هادي محال يولي بحال موسى. اودي خليونا من الهضرة الله يهديكم، وبينوا لنا الخدمة. كانت الخدمة مع الرجال، دابا راه تلات في الدراري الصغار. نوض اصاحبي سير ديها في خدمتك الله. non non non. اوف شو هادشي الله يهديكم. خدمة هذا الخربيق ديالو. اسيا راه خصنا نتزوجوا في اقرب وقت، الا بقينا كنتسناو راه هنا بقينا، وهو اصلا كاع ما دايرنا في بالو. عافاك مصطفى غير زيد تسنى شوية، انا ما بغيتش يقولوا علينا الناس وعائلتك تزوجات بلا ما يبغي باها. انا لا غادي نصبر عام وكثر، ولكن راه حتى شي حاجة ما غادي تتغير، وباك راه راسو قاصح ما عمرو غادي يتبدل. انا عارفه هادشي مصطفى، ولكن عافاك غير زيد صبر معايا، ديري بخاطري واخا غير هاد المرة. واخا لالا هاني صابر. قول لي وقضية اختك نهال وخويا كريم. نهال صراحة خوك مصطفى كنعتبرو بحال خويا وكثر، ما عمرني غنسى خيرو، دار معنا مسكين شحال من حاجة زوينة، والواعر فيه هو ملي عرفني بيك. صراحة نتوما راكم ناس مزيانين وكتستاهلوا كل خير. في الاول كنت متردد شوية، قلت مع راسي هذا اللي اقترح عليا اختو للزواج ربما فيها شي عيب او خيبه. ملي شفتيني تبدلات الرؤية تماما. صراحة كون ما قبلتش العرض ديالو كنت غنضيع احسن فرصة في حياتي. صراحة انا ما كانش عندي ديك الفكرة نهائيا ولا شي فكرة مسبقة عليك، لحقاش طايقة في خويا ما يبغيش حتى شي حاجة اللي تاذيني، وشكرك ليا. بصح في الاول كنت متردد شوية، ما كنتش كنعرفو مزيان وما كنتش تايق فيه، ولكن دابا غنولي ونسال. هدر امك دابا اللي قال لك هاد السمسار غيتباع، كتكون القضية ديال باش نشري ولا بلاش، ولكن في الحقيقة خاصني رمو غنقضي بيه شحال من حاجة، وغنشوف الا كان شي ثمن مناسب نقدر ناخدو. الفلوس اللي كتخدي بيهم الاغراض بحال هادو ما ضايعينش، ماشي بحال هادو اللي كتضيعهم في الخوا الخاوي. الناس مساكن الله يهديهم مضروبين على الماكلة والسفر واللباس والطوموبيلات والخوا الخاوي، ما عارفينش بلي راه الفلوس ما داروش لهادوك التفاهات. اللي بغا يعرف علاش داروا الفلوس يجي يسول موسى. هو السيد فاق من الموت وما بغاش يفهم ال message ديال سيدي ربي، واش زاد في التقرزيز يا ربي السلامة. صافي داك موسى فات فيه الفوت، الشيطان خلاه يعبد الفلوس. بزاف على هاد التقرزيزه با، بصراحة بنادم القرزاز راه ما كيبغيه لا ربي ولا عبدو. الله يسترنا بنتي، خليونا كاع من داك موسى يا ربي السلامة. راه عندي لكم واحد المفاجاة. شنو هي با؟ غادي ناخذ لكم الطوموبيل وراه عطيت فيها العربون. ايوا سيدي مبروك. الله يبارك فيك، تستاهلوا. يا ربي السلامة اش غتشهد والله الا موسى. اش بغا؟ ما عرفتش بغا هاد. الو سي موسى. اش من موسى ولا الزمر تا انت؟ اش هادشي السي الحسين؟ فين مشيتي خليتي الخدامة غير كيلعبوا؟ الله يهديك السي موسى، راه غير جيت لداري نتغدى، واش غنبقى بلا غدا؟ وا السي الحسين واش حنا غنقابلوا حنا غير الماكلة؟ نفطر نتغدى نتعشى والخدمة كي غنديروا معاها؟ ايوا صافي صافي، هاني السي موسى، هاني جاي دابا. الله يجازيك بخير، هادشي راه ماشي معقول السي الحسين، قابل الخدمة ديالك كما كيقابلوها الناس. واخا واخا سيدي واخا، ما تخليناش نتحاشموا. مصيبة ما هادي من مصيبة مع هاد الناس. داك خينا اللي قلتي لي هرب ليك البارح راه بحال والو رجع اليوم، ولكن عافاك كريم حاول بلا ما تضرب معاه ما والو، عطية الخطر حتى يمشي في حاله. ما تحتاجش توصينا السي مصطفى، ما ندابز معاه ما والو، انا عارف المدابزه ماشي في صالح القوة. ها انت قلتيها، القهوة الله يرضي عليك كتبغي النظافة وكتبغي سمعه مزيانه، وحتى ال client بلا ما يشوفوا فينا شي حاجة خايبة. غير تاع اخويا مصطفى، انا واخا ماشي حريفي ديال القهوة ولكن بحال هاد الامور ضابط فيهم واحد شوية. خويا الحمد لله عمرني عقلت عليه ضرب مع شي حد ولا جا شي حد تبرى منه، هذا الشيء اللي كيعجبني فيه. المدابزه اختي اسيا ما منها حتى حاجة، الانسان كيقضي الامور ديالو غير بالله هي احسن. كاين بعض المرات شي انسان كيدير معاك شي خطا وكتعامل معاه مزيان كيولي هو يطالب ويجاوب منك السماحة. الدنيا كلها مشاكل، اللي زدتيها كتزيد بها غير المشاكل وصافي. يلا دابا بحال هاد الرموبليت دابا شكون اللي غيسوق؟ فين غنلقى لي الشيفور لا يقنع بداكشي اللي عطيتيه؟ اي الشيفور دابا جبتيه غيقول لك 6000 درهم ولا 7000 درهم في الشهر، وانا اش غيبقى ليا؟ برد. خصني نقلب دابا على شي واحد اللي غيخدم معايا بالنصيب ديالو كل فايج. ولا بانت لي القضية حامضة ما يعرفني ما نعرف. بصحة الطوموبيل السي الحسين. الله يعطيك الصحة وليدي. راه طلعنا ديك السيمة وحطيها في البلاصة اللي قلتي لينا. هي مزيان. ايوا حيدوا ال blocage لديك الضالة راه غتكون نشفات دابا. واخا سي الحسين. حسين السلام. وعليكم السلام سي موسى. قول لي هذيك الطوموبيل ديال من ديال شي واحد كيسول عليا؟ الطوموبيله ديالي. عاود اش قلتي؟ الطوموبيل ديالي. واش انت ضربك الله الحسين ولا مالك؟ راه جوج حوايج اللي كيخرجوا على الراجل، المراة والطوموبيل، غتصرف عليهم طول حياتك، الوقت حامضه وتزيد تحمضها على راسك. والله هذيك السي موسى، راه الوليدات بغاو على شي دورو، بغاو يخرجوا، بغاو يتفسحوا، بغاو يسافروا، نحرمهم. ودير عقلك الحسين، الراجل كيدير مشروع من يدخل الفلوس، ديك المراة ودوك الولاد والله ما يعقلوا عليك نهار طيح في الدص، والله ما يعقلوا عليك، نقولها لك انايا. هو المهم راه جا واحد السيد كنسول عليك ديك الساعة في الصباح. اش بغا؟ واحد السيد قال لك اسيدي هو الشيفور درموك اللي كنتي وصيتي عليه. شديتي النمرة ديالو؟ ايه شديتها. ايوا راه انت تبارك الله شريتي كاع رموك ماشي غير طوموبيله. واحديني انا درت الرموك باش ندخل الفلوس، ماشي علاش ما نخسرهم. صراحة امي السيد رويشه، وداك الشيء علاش ربي جازاها بداك ولد الناس. صدق هو اللي نفعها لا هي لا امها لا خوها، هو اللي هز عليهم الكفة. اش اللي مضحكك بنيتي؟ موسى امي دابا يكون عاجبو الحال حيت لقى اللي صرفلو على دارو. لا بنيتي هو راه ما عارف داكشي اللي يتقدى ليهم مصطفى ما كياكلوه حتى كيخرج موسى من الدار، غير كيدخل موسى كيحطوا ليه العدس واللوبيا اللي موالف بيهم. صراحة عبروا عليه داكشي اللي يستاهل. هما راه ماشي بغاو يخبوا عليه، ولكن راه عارفينو كيف داير، والله ويشوف شي حاجة زايدة عليهم يتيوحلها ليهم واخا ما حط فيها ريال. يا ربي السلامة، الله يسترنا. يا ربي السلامة، الله يسترنا والله يخرجنا من دار العيب بلا عيب، استغفر الله العظيم. ما كاين مشكل السي موسى، غادي نخدم معاك بالنصيب واني اتصبر عليا حتى نفك واحد المشكل. عاود اش المشكل عندك؟ ما كاينش شي مشكل ما عندوش الحل. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا سيدي، باش تشرب واخا؟ جيب لي واحد نص نص تكون قاصحة ان شاء الله. خويا انا ولدي ما بغيت والو. لا ضروري يا خويا، حيت قهوة هادي ضروري تشرب شي حاجة. جيب لي شي كاس ديال العصير ان شاء الله. عبدي ما كانش عليك تكلف على راسك، انا راه كاع ما مولف نجلس في القهاوي، غير ملي درت معاك وصافي. لا هانيه ما كاين لا تكلاف لا والو. اش المشكل قلتي لي عندك؟ خصني ندبر على الكرا وخصني نمشي نجيب المدام من العروبية. عندك ليك شي appartement عندي وثمن مزيان. الله يا ودي السي موسى، انا ما قديت على appartement، بغيت غير شي بيت بين الجيران، راك عارف غير انا والمدام، ما كاين لا ولاد لا وتل. اودي حلك ساهل، غنكري لك اسيدي بيت في الدويره اللي فيها انا نيت من 9 ومهويه. ايه والثمن شحال؟ اودي غندير معاك هرس ديك، غنحسب لك غير 16000 ريال والما والضو اللي جا فين نقسموه. مرحبا بك بنتي، نهار كبير هذا. جات معايا غير بزز، قالت لك حشمات. اويلي على حشمات، الدار داركم بنتي، ومرحبا بك في اي وقت. ترحب بك زنا خالتي. الله يرضي عليك بنتي، دوزي كاسك. زيد ولدي مرحبا بك. بسم الله. زيد ولدي مرحبا. بسم الله. ولدي البيت هي هادي. اشنو بان لك؟ مبرع ياك؟ مزيانه، واني باقي فيها الحوايج. الحوايج غادي نحيدهم، غير عطيني فلوس الكرا وغدا ان شاء الله جيب مرتك وحوايجك ومرحبا بك. صافي غادي نعطيك الفلوس واني خوي ليا البيت. لا غيكون هاني. صافي يلا سي موسى. اشوفوا نتوما خوي لي هاد البيت، راني كريتها للسيد. يلا سي موسى يلا. يلا موسى. وامي واش فهمتي دابا شنو دار؟ راه بغى يكري الدار لهاد خينا هو ومرتو. اويلي بغى يسكن معنا البراني في الدار؟ واش هاد الراجل تسطا ولا مالو؟ اويلي الصراحة هادشي ماشي معقول، وحتى شي مرة ما كتقبل براجل يبقى يدخل ويخرج عليها ويكون براني. واتقوا الله اتقوا الله. انا صافي كملات. مي نوضي عافاك. مالكي؟ مي هكاك. مي عافاك نوضي. مي مالكي؟ مي كنت هاد العشية عند عيشه الهلا يوريك حالتها مسكينه، تكرفص عليها داك عدو الله. مالهاش دار ليك ما ضربها؟ ماشي غير ضربها، دار ليها اكثر، شي حاجة ما تطيحش لك على البال. ياك لاباس؟ مالو امي عاوتاني اش دار ليها؟ جاب ليها راجل بمرتو يسكنوا معاها في الدار. كرا ليهم بيت وسكنهم معاهم في الدار. اويلي السيدة ولات كتساطح مع راجل براني في وسط دارها، في الحمام، في الكوزينة، في المرح. والمصيبة الكبيرة هو هاد الكراي يطلع واحد سكيري. لا حول ولا قوة الا بالله. لا هاد موسى والله الا ولات ديزا فيه الذبيحة. يا ربي يا ربي تشوف من حال دوك الناس، الله يسترنا. لا هذا با صافي طار له الفريخ والله العظيم، يعلم الله امي بحال الاسيه مسكينه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هادشي بزاف، وتسكن سكيري مع ولادك، هادشي راه بزاف على التقريم هادشي. يا ربي تسترنا. شوف اخويا هذاك انا ما نبغيش يكون شيخي، غير سمح ليا. ولكن راه غتزوجي بولدو ماشي به هو. ايه ولدو، ولكن با ما غاديش يخلينا نتهناو. لا ما التقار ما حد باقي الحال. نهال سمعينا اختي اش غادي نقول لك، كريم راه ولد الناس والله يعمرها دار وما غاديش تلقيه بحالو. ايه واش انا قلت العكس؟ راه كريم الله يعمرها دار وولد الناس وكاع الصفات مجموعين فيه، ولكن اخويا راه با راه يحرر فينا العيشة. يسمح لي راه انا ما نقدرش. ولكن انا دابا اش من وجه غادي نتلاقى معاه وكيفاش غادي نقولها لي؟ شوف هناك الله انا غنقولها ليه. انوار الله يرحم والديك، نوض كمل شربك في البيت. انا جالس حدا بيتي اللي كاري فلوسي، حتى شي حد ما غاديش ينوضني من هنا. وياه عرفت، راه حتى واحد ما قال لك شي حاجة، غير دخل باش نجلس معاك. يلا يلا واخا يلا نوض دابا. راني جاي دابا راني تابعك. يلا وبنادم شوية ديال الاحترام، راك ما جالس في الغابة، رانا ساكنة امي واختي، شوية ديال الاحترام. سير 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 بحالك سير. هاد الهضرة قولها لباك، راه هو اللي كاري ليا والرزق اللي كنعطيه. واش غتحيد هاد الزبله هذا من هنا ولا نشوف اش ندير معاك؟ يلا ها ولدي الله يرضي عليك، اسمع لكلامي. اسمع لكلام ماماك ولد امو. ضحك راك وليتي ضحكانيتي دريكت بوزبال. يلا ها ولدي تيجي اللي كاري ليه ويتفاهم معاه. وليت خايفة بزاف مصطفى، السيد ديما سكران، وليت خايفة انا وامي، ديما كيشوفني في المراح وكيبقى يشوف فيا، ما مرتاحاش. اسيا انا غادي نكري لكم دار، وسيري لها انت وخوك وامك، وخلي باك معاه تما. ما غاديش تبغي امي، ما غاديش تبغي، وانا ما نقدرش نخلي امي بوحدها. ايوا هذا هو الحل اللي كيبان لي انا، ونحيدو الشوكة بلا دم. مستحيل امي تخرج من ديك الدار، انا كنعرفها مزيان. السيد لالا انا كريت ليه وكيخلص الكرا ديالو، ما عندي ما ندير ليه. اويلي على ما عندي ما ندير ليه، يهز مرتو حوايجو ويمشي بحالو. ساهله عندك، يهز مرتو وحوايجو ويمشي بحالو، وانت حاجة وحده اللي هامك، تحرميني من رزقي. وما لقيتي ما ديرو، مازال مطيحه عليه الباطل. اش من باطل؟ راه كريم واسيه سولهم الا ما تيقتينيش. كريم واسيه او الدركي بحالك بحالهم، مسكين بغرفه وحده، الله يستر. يا سيدي ربي انا عييت، يا ربي تديني لعندك، يا ربي تسمع منها ودير بريها، يا ربي. طفينا داك الضو خلينا نعسو. نعسو ما تفيق ان شاء الله. اش كتقمقمي تما؟ مزيان تبارك الله. ويلي قناويه والحمر انا بغيت ولي لا يحضر، انا السوسي جيت عاد يسبب ليا ويلي، وعبد الطيب عزيز عليا وويد ربي يحفظوني على السوسي، وجيت عندك سبب ليا وسيدي خصب وعسرية. ها هما بداو تاني، نوض تسمع بودنيك. نوضي نوضي شعلينا داك الضو، شوفي الا عندك شي حتى تما سد بودني. انا قلت غتنوض تمشي ليهم ساعة، ما كاين لا ساعة لا ساعة. شوفي داكشي اللي قلت لك وطفي علينا داك الضو، الله اعلم شحال غيجي فيه عاوتاني. الفلوس والطمع قتلوا فيك الرجولة موسى، ارجا في الله انا اللي غنوض نمشي ليهم. والله خرجتي من هذا الباب اللي باقي دخلتي ليه، نوريك انا تاع نكريت كي دايرة. واش ابا ديما النهار اللي ما تكونش خدام فيه غادي تبقى تخرجنا؟ اييه بنتي دابا كل حد ان شاء الله غنبدا نخرجكم. ايوا الحمد لله ابا، بعدا انت ماشي بحال داك موسى. الله يحفظك يكون بحال داك البنت. راه موسى بنتي راه ما تيعرفش شي حاجة سميتها الراحة، شي حاجة ديال ال congé ولا عطله ما عندوش. اليوم غتلقيه كيدور في الشوان كيجمع في المسامر، انا تنعرفو. الله يطرقهم ليه في عينيه يا ربي السلام. والله ابا ما بقيتش كنحمل مازال نسمع سميتو، الله يستر وصافي. ايوا الله يستر بنتي الله يستر. مصيبة هاد الخدام هذا، شوف شحال ديال المسمار هنا مخوي. هي كيشتو فيه ما كيشريوش ياك. انا دابا هذا المسمار هذا الا جمعناه وقاديناه ما غاديش نقضيو به الغرض. الله يهدي داك الحسين تا هو يزير الخدامة شوية. شوا من خدامه مشتنته. بلا ما يبقاش فيك الحال، الزواج راه غير قسمه ونصيب. صراحة والله الا بغيتك ليها ولكن ما مكتبش. لا سي مصطفى والله ما بقى فيا الحال ما والو. حيت فكرت مزيان في داكشي اللي قالت لي ولقيت كلامها كله صحيح. وبيني وبينك والله الا حاولت معاها ولكن ما داهاش الله. نهال عزيزه عليا بزاف وما بغيتش نكرفسها معايا. كنت بغيت نقول ليها بلي هاد الظروف اللي عندي دابا صعيبة وما كتسمحش ليا نتزوج، ولكن خفت ما تفهمنيش السي مصطفى. انت تلقاها في يد الله، دابا يفرج ربي. ها ودي الله يهدي الوالد وصافي. لحدو في هاد الحالة ما عمرنا نكونوا بخير. كريم صراحة ولفتك بزاف وما قدرتش ننساك، ولكن خصني في هاد اللحظة نخدم عقلي على قلبي. المشاكل والضغوطات ما غاديش يخليونا نعيشو مرتاحين، وغنصدق غير كنتعلق فين كنتفلق. الشريف واش داك المك ما نصور به التريال؟ لاش جبناه يتصدى تما ولا شنو؟ الا بغيت تخدم على ولادك سير اسيدي للموقف ودبر على شي كورسات وشوف فين غديهم، ماشي تجلس هنا في هاد الركنه. انت اللي غتمشي تخرج تقلب عليه، سير شوف السماسريه دور معاهم يجيبوا لك الكورسات. انت شاري الموكا خليه تما يتصدى. انا راه غير شيفور، نهار تقول لي ها شي فايش دير شي بلاصة نقول لك بسم الله. الشريف راه الا بغيت تخدم على ولادك انت اللي غتمشي للموقف. مزيان تبارك الله، نمشي انا نقلب على سماسريه نعطيهم رزق ولادي، علاش زعما؟ باش تخدم انت. مزيان تبارك الله. واخا سي موسى غادي ندي داك الرموك للموقف وغادي نوقف حداه. صافي؟ ها حنا غادي نشوفو. سي موسى زيد مرحبا بك تشرب معنا كاس داتاي. لا ما كنشربوش. وحشومه جيتي عندنا حتى لبيتنا وما نرحبوش بك. صافي هادشي اللي بقى لي نجلس نشرب معاكم اتاي، ما عندي ما يدار ياك. لقيتيهم اختي يلاه خرجوا، كون كانوا هنا غتلقاي هاد السقيل. كون راه سمعتي الموسيقى من راس الدرب. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والله كون كنت منك اختي عيشي ما نسكت على هاد الباطل، غير بيا ولا بيهم، لا هما لا داك الجيعان ديال راجلك. واسمحي لي ما كذبتيش، قلتي داكشي اللي كاين. هادشي كله بسبابو. شي نهار غنخرج فيهم كاملين، دابا ما نعقل عليه. وانت يا امي دي حبساني على ما كون هرس عليها ديك القاعة على راسو. لا ولدي ما غنخليكش تخسر حياتك بسببهم. خالتي عندها الحق كريم، عرفتي اش ديروا؟ يلا تمشيو تسكنوا معنا حتى وكان ربي يدير لكم شي تاويل الخير. مصطفى بغا يكري لنا الدار ولكن امي ما بغاش تخرج لنا من هنا. نعرف الشيطان السي موسى، راك غدير واحد الذنب كبير مع الله. ايوا سيدي غير بغيت تقضي لي الغرض قولها ليا، ما بغيتيش خنمشي عند شي واحد اخر. واخا سيدي راه يازوك الورق. هادو السي موسى راه فوتوكوبي، ضروري تجيب لي الاصليين. هادوك نيت اسيدي اصليين، فوتوكوبي ما عندي ما ندير به. هي دابا انا كنكذب عليك. ايوا راه باينة، انا الوراق ديالي جامعهم بيدي وانت كتقول لي فوتوكوبي. عطيني ابتسامتك، خرج عليا. ها هو خرج. يلا اش كتسنى؟ خرج عليا. باقي رجعت عندك هي بحالي بحالك. ما عندي ما ندير كاع بحالك. صافي ولد كريم غير سير، حنا غنشدو التاكسي من هنا. لا امي خليه يبقى معنا حتى وكان نركبو. لا خالتي، حشومه نخليكم هنايا بوحدكم، غنبقى معكم حتى كون تركبوا ان شاء الله. شكرا بزاف كريم، الله يخطيك. هذا واجب. ها هي التاكسي جات. يلا سير. سلامة ولد. سلامة. تهلا في راسك بزاف كريم، وشكرا. شوف ما تبقاش تغبر علينا، مرة اجي من انت واختك اسيا واخا؟ صافي؟ شكرا بزاف، يلا bye bye. سلام. شكون زعما في هاد المصغير اللي غيكون يبدل ليا الوراق؟ ما يكون غير داك الشلاحبي ديال المصطفى ولا ولدي كريم نيت، حتى واحد ما فيه الثقة. هادشي وقع النهار اللي درت l'accident، وين والله الا زكلتهم وراقي غيجبدوهم فين ما كانوا، الا كانوا في الارض يجبدوهم، كانوا في السماء غيجبدوهم، والله ما نزكلهم بالله. أمي ولكن كريم صراحة ظريف عليهم كاملين. اييه واقيلا كيعجبك هاد كريم بنيتي. غير عاودي لي، قولي لي، خوي عليا داك القليب، عاودي لماماك. حشمانه في الحقيقة حتى انا كيعجبني، حيت ولد نقي مربي حشومي وبدراعو كيخدم كيجيبها من فم السبع. ايوا امي كاع كيكونوا هكاك في الاول الرجال ولا لا؟ يا بنيتي اش غنقول لك، اللي فيه الخير الله يكتبو لك يا ربي، الله يسهل فيك. كيبان لي حتى هو يمكن عينو فيك. والله ما عرفت امي بصراحة، ما عرفت. الله يدير لي فيها الخير. امين يا رب. قلت لك ما في خباري والو، وانت عارف خويا كريم حشومي. فعلا كريم خوك حشومي. صراحة نهال عندها الحق، حتى انا بديت كنفكر بديك الطريقة. ما فهمتش. خفت غير نكرفسك معايا، والله يسمح لي راك بديتي نيت كتكرفس معانا من دابا، مازال كاع ما تزوجنا. لا انا مستعد نطيح معاك في العافية. اسيا الا سمعتك باقي كتقولي هاد الهضرة غنتقلق منك والله. صافي اسمح لي يا سيدي، انا غير ما بغيتكش تكرفس معايا والله. انا لا مستعد نموت معاك وما عنديش مشكل. صافي. فين هما وراقي داك الشفار؟ فين درتيهم انت بداك الشلاهبي؟ وموسى الله يهديك تهدن. هنا وراق ابا، وراقك راه عندك. اييه يا سيدي، عطيتيني فوتوكوبي، فين درتي الاصليين؟ جبدهم ليا دابا. والله يهديك ابا، هنا فوتوكوبي، سكرتك ها هي عندك، راه ما وصلناهاش وما حليناهاش. والله الا ما جبتهم لي انت وداك الشلاهبي ما نتفك معاكم، باغيين ديروها بيا. وموسى سير قلب بيتك، راه غيكونوا غير تما وبدل ساعة باخرى. كريم ومصطفى راه ما عندهم ما يديروا بالورق ديالك. سير ابا سير شوف باليستك فين موالف كدير ورقك، ولا بغيتي نعاونك نعاونك. بلا ما تعاوني، غنمشي نقلب عليهم، الا جاب الله ما لقيتهمش والله ما نتفك معاكم. يا حول. والله ما تفك معاهم الا ما لقيت وراقيه هنايا نوريهم تاع نكريت كي دايرة. مزيان تبارك الله. موسى وقيلا هما هادو. بلاتي. وما هادو الوراق الاصليين؟ والله ما عقلتي متى درتهم هنايا. هاهما سيدي، نرجعهم لبلاصتهم. تنقلب على شي موثق لي فيه الثقة. ما داك ما صدقش راجل. ساخيت الوالدين فكهم الله. راس الشهر هذا وما عندي فلوس الكرا، فلوس الماء وفلوس الضو. ما عرفت كيفاش غنفكر مع الخينا هذا. هو راه باين البلانه انوار، ما عليه غير يصبر عليك حتى تخلص. ياك زعما خدام معاه؟ اييه خدام معاه. ايوا حتى هو خاصو يفكر، راه شافك ما خدام ما ردام غير جالس، من غير الا كيقلب على شي مشكل ما عرفت. طريقك حلا يا لطيف. وعندك الحق، طريقك حلا سحله، تابعو غير البلا، مطفرو حتى مع ولادو بقيتي انت. غنشوف شي حد نسلف عنده شي فلوس ونخلصو، حيت باقي محتاجو. وعرفتي هو كيموت على الدرهم. اجي بعدا نسولك، فين لقيتي النمرة؟ حنايا البنات الا بغينا شي حاجة دغيا كنوصلوا ليها. تسليم، ولكن ضروري تقولي لي منين شفتي النمرة. من عند اختك اسيا. عجيب هادشي باش كتعجبوني نتوما البنات، كتعاونوا بعضياتكم ماشي بحالنا حنا الدراري. الله لا يعطيك شي واحد ماشي بنت واخا يكون خوك، حيت ما فيكمش الانسانية داكشي علاش. لا لا بالعكس، حنا كنفهموها في شكل. يعني نيتكم ناقصه ياك؟ لا لا دابا جبتيني هنا باش تصبنيني. لا لا حاجة، اجي بعدا قبل ما نهضروا في الموضوع ديال النمرة، قول لي بعدا علاش عيطتي لي باش نتلاقاو؟ صراحة ما كاين ما خبيها فيك انا وروح، عجبتيني وارتحيت ليك دغيا. وما نقدرش نخبي الاحاسيس ديالي والمشاعر ديالي تجاهك. والو السي موسى، ما كاين ما يدار، جالسين هنا ما كاين اللي يقول لك حتى شحال في الساعة. الوقت ميت عندك غير انت. فين مشاو الرموكات اللي كيكونوا هنا؟ يعني دبروا على الفايض ما يشارجيو ومشاو تكلوا على الله، كاين هادي ولا ما كايناش؟ وييه، حيت هادوك الرموكات خدامين مع السماسريه كيدوروا معاهم كما قلت لك ذاك النهار. انت هاد المسالة ما بغيتيهاش، اش غندير لك؟ واش هو انت ضربك الله هاد الراجل؟ نمشي نهز رزق ولادي ونخسروا على السماسريه. وشنو دابا؟ نبقاو جالسين نتفرجوا؟ اسيدي دير واحد القضية. اما هي؟ شوف اسيدي شي سمسار واتفق معاه حتى انت وتخلصوا من ال pourcentage ديالك. على زين داك ال pourcentage اللي داير معايا. عرفتي ما يجيك مليح وكان شريف في العشية وجد لي رزقي، فلوس الكرا والما والضو، بلا ما نتحاشموا الله يرحم والدين. راه عندي ما يدار. مشكلة. واش شريفه راه من الصباح وانت واقفة حدا هاد لافابو، دغيا كملي ماعنك راه بغيت نغسل ماعني. صبري تنسالي، ما بقى ليا والو نكملهم. راه صبري فات لي الحدود، من الصباح وانا صابره عليك تغسلي واحد بواحد، راه غتعصبيني والله تنجفف بك الارض. وتقدري ياك ما حقرتيني، راه ما خايفة منك، راه غير ما مولفاش بالصداع. ياكي وانا خايفة منك، ايوا من الان فصاعدا خاصك تولفي بالصداع. انوار انوار، نقولوا لي بعدا فين بغيتو نديكم اليوم؟ فين ما ديتينا الحسين، انت اللي راجل وعارف البلايص الزوينة، غادينا لشي بلاصة مزيانه. لا لا اليوم بنتي نوره هي اللي غتختار لنا فين غادي نمشيو. لا يحرمني منك ابا. امين بنتي. فين غادي تدينا؟ فين غادي تدينا؟ وقيلا عاوتاني دينا للبحر، راه كيكون تما الجو زوين في هاد الوقيته نتاع المغرب. ايوا صافي. إيه؟ ملي قالت الاميرة ديالي البحر دينا للبحر. واخا بنتي. واش تقدر ماما العزيزة تقول لبنتها شي حاجة؟ لا ما يمكنش. مرحبا. غنخرج غنشدها غندقها دقه الكلاب باش ما عمر مازال تحط عليك يديها، تولي تشوفك تولي ترعد. راه ركبي ليا شي تورنيات نتكونسونطرا على ما. ويلي ويلي ويلي. هكا راجلي ما عمر شي واحد جرأ يدقني ولا يحط عليا يديه من غير هاد العقروشه الخامجه المنحوسه الموسخه. ما حدني باقي حي، اللي حط عليك يديه غنقطع عليه. ويلي ويلي. هاك ها انت شرب وخرج خذ ليا حقي منها، نبغيك تسلخها سلخه ديال الكلاب. دابا تشوفي، دابا تشوفي بعينك في كل شيء. عارفه راسي محزمه براجل، خليك ليا تاج راسي. اش داكشي كتدق عليا باب داري وبالليل؟ مزيان تبارك الله، دغيا ولات باب دارك. جيت اسيدي بغيت فلوس الكرا والما والضو. وباش غادي نخلصك وانت عرفتيني ما خدام ما ردام، تابعك انت وداك الرموك ديالك حتى ضربني الرموك ديال بصح نيت. اللي بغى يضربك يضربك، ديك الهضرة كاع ما تقولها لي انا. عطيني رزقي مولاي. وحتى انت سيدي غتخلصني في دوك النهارات اللي انا مقابل لك فيهم ذاك الرموك، ونزيدك غتخلصني في مرتي اللي ضربات هذيك العقروشه ديال مراتك، واللي راه غادي نبقى نفرشخ فيكم هنا واحد بواحد يتريك الجاه. انا بالله وش معاك، عطيني رزقي احسن لك. وما عنديش، اش غادي دير كاع بسلامتي؟ فلوس الشراب عندك وفلوس الكرا ما عندكش ياك؟ اللهم يديهم الشراب وما ديهمش انت يتريك الجاه. عطيني رزقي احسن لك. تمشي بحالك ولا غادي كضربني وسط الدار يا الشمكار ياك؟ كتربى في دارو لا ولدي يا الشمكار، اليوم واحد فينا غيموت على الشمكار راه غتلقى ليا. واش هما الشمكار تاع الخلا كيضرب لنا با قدامنا وحنا كنشوفو؟ والله يا واحد الحاجة فيه الموت. لا بنتي لا بنتي، يا كتريك الجيعانين خرجتوا كاملين تحماو عليه، يا والله لا كانت ليكم. بنتي خلينا با خليني، والله يا واحد الخلا دخل عليا. خلي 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 راه كاين مخزن بنتي، هاري ديك الزين، هاري عطيني رزقي احسن لك. السلام هاك. اسيدي انا اللي ضربته ماشي ولدي، وراه قلت لكم علاش. سي موسى ولدك قال لنا بلي هو يضربو ماشي انت. ولدي غير كيكذب. كيفاش كيكذب؟ انت زعما سي موسى راجل بعقلك، عندك ال dossier نقي، انسان طيب، ما عمر شي واحد تشكى بك، كيفاش زعما؟ اسيدي راه داك السيد تعدى عليا وسط داري، وشهادة طبية كتثبت هادشي اللي كنقول. فراسك السي موسى واش عندك الضرب والجرح في استعمال السلاح الابيض، والسيد كان غيموت كل ما عتقوه في السبيطار، وكنت غتمشي فيها طول حياتك. اسيدي هادشي كتبوا الله، ما عندنا ما نديرو. غادي دار شي زبله كيقول هادشي مكتبوا علينا الله، الله يهديكم. غادي المحضر ديالو. هادشي اللي قدر عليه الله اختي رقيه، ما عندنا ما نديرو. واش بعد شديتو شي محامي؟ كريم ومصطفى داروا جوج محاميين وداك الشيء كله حكم عليه بعام. ضرب بالمسرة فيه حتى 5 سنين، مازال الحمد لله ملي داروا ليه غير عام. واش اختي رقيه اللي سكن السكايري معاه في الدار باش كيتسنى منه غير المشاكل وهاد المصيبة نيت اللي جاتو. الصراحة ما دار فيها والو، تبع الفلوس الصقع حتى كان غيمشي فيها. على سلامتك السي موسى، والله يجعلها مغفرة الذنوب. امين يا ولدي، الله يجعلها مغفرة الذنوب ويسمح لينا. الله يحفظك يا بنتي. اليوم اللي غيخرج موسى مسكين من الحبس، كنت باغي نمشي نتلاقاه، ولكن عندي الضلع ما نقدرش نخلي الخدامين يلوحوها بوحدهم. موسى حسن كاع ما يخرج، يبقى غير تما، الا خرج غادي غير يعذب ديك المراة مسكينة وولادها. شوف سبحان الله شحال من انذار عطاه سيدي ربي غير باش يفهم راسو. ها الكسيده ها الحبس، يا لطيف. وإلا بقى بحال هكا بنيتي مازال تجي شي ضربه اللي غتجمع ليه حب وتبن. الفلوس زينين، نعمه من عند سيدي ربي، ولكن الا ما عرفتيش ليهم كيوليو هما سبب مشاكلك. بصح الله يجعلهم في جيوبنا ماشي في قلوبنا. امين. أنا اللي ما مزيانش، أنا اللي عماني الطمع، كبان لي حتى واحد، حرمت راسي، حرمت ولادي، لمن كنجمع هادشي؟ شوف ولادي واخا كاع اللي درت معاهم لقيتهم في جنبي ملي كنت في السبيطار وملي كنت في الحبس. أنا اللي ما مزيانش، الشيطان عماني وسخ الدنيا ونساني في الخير وفي وليداتي. عاش كنت كندير أسيدي ربي، يا ربي تسمح لي. موسى. نعم عايشة. ياك ما بغيتي نطفي عليك الضو ترتاح شوية؟ لا الله يرضي عليك، تا وكان تسالي على خاطرك، الله يرضي عليك. صراحة حسيت به تبدل بزاف، ما سولني لا على بيكالا ولا على الوراق، حدو سولني على دوك الكرايه قلت ليه راه مشاو صافي. اي والله يدير له اللي فيه الخير على مولانا. امين يا ربي. المهم وكان امتى غنشوفوك؟ وانت كتبني دابا النيت بعدا. تريكير هو ديالك ياك؟ غير كنضحك معاك بغيتي. حتى نشوف مع با ان شاء الله يهضر مع خالي حسين على ودك ويكون خير. ياك ما باغي يشريني حتى انا، حتى خالي موسى كيعرف غير بيع والشراء. لا ما تخافيش، هاد المرة غادي تكون بيعة وشرية صافية ما فيهاش الفلوس. ايوا على سلامتك اودي السي موسى، على سلامتك. الله يسلمك اولدي. واسمح لي راه ذاك النهار ملي خرجتي والله الا كنت باغي نجي نتلاقاك، ولكن كانت عندي الضلع وانت راك عارف ما نقدرش نخلي الخدامة بوحدهم. ماشي مشكل اولدي الحسين، انا عارف اللي كاين، حتى انت ديما كتسول وانا عارف بلي راه عندك الخدمة. الله يبارك فيك. ولدي الحسين. نعم سيدي. هاد البركة فرقها على الخدامة ياك، وقول لهم الماكلة ديالهم والمصروف ديالهم ما بقاو يشريو والو، الماكلة ديالهم على حسابنا. الله يبارك فيك ودي السي موسى، الله يقبل ويخلف. الله يبارك فيك يا ولدي. حتى انت شوف شي appartement هنايا نكتب عليك ان شاء الله. الله يرحم بها الوالدين، هذا خير كبير السي موسى ما عمري ننساه لك. الله يجازيك بخير. كتستاهل كل خير يا ولدي، هاد العمارات راه طالعين بفضلك وبفضل الله. حتى انت ما دوزتيش معايا قليل. الله يبارك فيك، تستاهل كل خير. يلا نمشيو نتغداو. بسم الله. الله يرحم الوالدين. بالي ما بغاش يخليني مازال نخدم. صراحة مصطفى با تبدل بزاف، وفر لنا كلشي، ودابا كيقلب لنا على فيلا فين نسكنو. ايوا لا مزيان، هي حتى انا ما بقى عندك ما ديري بيا ياك. لا حاشا مصطفى ما تقولش ديك الهضرة، انا عمرني غنتفرق عليك واخا تنطبق السما مع الارض. بالمناسبة راه دوا مع امي في موضوع زواجنا. والله يسمعنا خير اختي. شنو قال لها؟ قال لها سيدي غندير لبنتي احسن عرس حيت تستاهل لا هي ولا مصطفى. سبحان اللي بيتها في شان ويصبحها في شان. شكون اللي قال موسى بابا اسيا غيتبدل بهاد الدرجة هادي؟ هاك زيد كاتي السي موسى. بسم الله. الله مرحبا، الحلوة قدامك، مرحبا، كول وشرب، مرحبا. بسم الله. سي الحسين ما عرفتيش علاش جيت عندك اليوم. مرحبا بك السي موسى، الدار داركم، وقت ما بغيتي تجي ما تحتاجش السبب. مرحبا بك السي موسى في اي وقت. الله يبارك فيك. اليوم زيارة خاصة، جيت نطلب يد بنتكم من ولدي كريم على سنة الله ورسوله. الله يودي، هذاك هو النهار الكبير. مرحبا، الف مرحبا السي موسى. ولكن السي كريم واش هو نيت اللي بغا ولا غير انت اللي بغيتي تزوجو؟ ولدي كريم السي الحسين الا قلت لي شي حاجة ما كيقولش لي لا، واختيار ديالي لبنتكم ما غاديش ندم عليه لا هو ولا انا. بنتكم راه بحال بنتي، ولكن من حقها تقول الراي ديالها. ايوا السي موسى اللي درتيها انت وباها فيها خير. ايوا واش غنقول لك السي موسى، كريم راه بحال ولدنا، وما نلقاوش احسن منه. وما عندي نقول لك غير نقروا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اسيا. نعم امي. شتك تفيتي على الطاجين طاب؟ هي امي طاب، بحال تفيت عليه. اي والله يرضي عليك بنتي. اوا شوفي، عرفتي شنو غديري؟ ديك الدلاحه اللي في الثلاجة والسويره قطعيهم ووجدي الغدا بما يدخل خوك وباك، راه غيموتوا بالجوع باش يتغداو. صافي امي كوني هانيه، كلشي غادي يتقاد قبل ما يدخلوا. يلا الله يرضي عليك بنتي. امين امي. كنشكرك اسيدي بزاف، ديما كتبغي ترد لي عقلي ولكن انا راسي قاصح. الله يهدي الجميع وصافي. مرحبا السي موسى، انا حسيت بك بلي غادي ترجع على ذاك القرار اللي كنتي غاطلب فيه راسك هو الاول. بارك الله فيك اسيدي. انا دابا جيت عندك بغيت نقسم الثروة ديالي لولادي، بغيت ندير واحد نص لولدي كريم ونص اللي باقي بغيت نقسمو ما بين مرتي وبنتي اسيا. الله يجازيك بخير. واخا، ايوا دابا درتي في عين الرجال وشي حاجة اللي غادي نشكرك عليها. بغيت نسولك. ايه مرحبا. المسطره القانونية كيفاش دايرة في هذا الشيء؟ كلشي غنقدو لك السي موسى، غير جيب لي الوثائق الاصليين ما يكون غير خاطرك، ونعس لي على جنب الراحة. الله يجزيك بخير. بغيتك دير لي واحد 10% للمساجد والخيريات. الله يجازيك بخير. ماشي مشكل، ما يكون غير خاطرك السي موسى. بسم الله. سنينا ولدي، سنينا سنينا بنتي. هاك سنينا ولدي هنا، سنينا بنتي. بسم الله. بسم الله. ايوا الله يجعل كل شيء مبارك ومسعود بالرفاه والبنين ان شاء الله بحول الله. اللهم امين رب العالمين. قول لي شكون جاب هاد الحلوة عاوتاني؟ ويلا با عاوتاني. لا بنتي، هي كنضحك معاك. الله يرضي عليكم، الله يجعل كل شيء مبارك ومسعود. سمحوا لي راه كنت غلط، كنت غلط في حقكم بزاف. المال راه غيوسخ الدنيا، تمتعوا به وتهلاو في راسكم الله يرضي عليكم، وتهلاو في صحتكم. كنت غلط بزاف، عيشتكم في العذاب، كنطلب منكم السماحة وليداتي. الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم. الله يسر الامور السي موسى، الله يسر الامور. شي فاتحة استاذ. بسم الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الذرية الصالحة إن شاء الله. الله يسعدكم مولاي، الله يسعدكم، الله يسعدكم، الله يسعدكم، الله يسعدكم، الله يسعدكم، الله يسعدكم. الصالحة إن شاء الله. اللهم آمين. الله يسعدكم مولاي.